أبي، أريد أن أتزوج. ومن سعيدة الحظ، إنها رشا ابنة الجيران. لا، لا يمكنك الزواج برشا، فإنها أختك. ماذا؟ نعم، إنها أختك. لقد حصل هذا منذ زمن بعيد. حسنا يا أبي، ما رأيك برنا؟ إنها أختك أيضا. نوال أختك، سعاد أختك، سميرة أختك، أحمد أختك، أختك. أمي، إن زوجك رجل خائن. كلما أردت أن أتزوج فتاة يخبرني بأنها أختي. أقول لك هذا، تزوج من شئت، فإنه ليس أبوك.